أقل من 5 دقائق على الأقل. يلا صبر. صحتنا وبراحتنا. هاي كيف الشيء، تبارك الله، الله يبارك، امطار وخير. Buonasera o buongiorno، ياك ياك بطل. هي اللي فيها. هي اللي فيها. نهار جديد، فطور جديد، البالة. توكلوا على الله. الله يبارك. سمعتي اسماعيل اش قال لك؟ راه الجوج دابا يلا تنقي الخضرة وتقاد مسائلك باش تجيبها شي عادو ولا شي بحال هكا ضربك train بلا frein. هذه هي البصله الخضاريه. الشيء الا بغيتي تخضر خضر بالخضاريه. دابا ساو الدرهم. هاد اللقطة هادي دقائق معدودة فقط قبل ما نطلع للدار والناس ما فاقش. غيبقى الفطور تقريبا واحد ربع ساعة. المهم الحمد لله أقل من 5 دقائق على الأذان. يلا نصبو فطور. Voilà plan يعني اللهم يسر. اليوم الريمونتادا تشوف الفطور. درنا ريمونتادا مع الفجر في واحد الماتش ديال فيفا 2-2. بقينا عاوتاني اليوم ديال الناس. ها شوف، الصحة والراحة. هاي هذا التقلة دابا شاهية، صحتنا وبراحتنا. هاي كيف، الله يبارك، 7:07. حسوا بطاطا fraîche، طويجين الكفتة ديال الحوت. هاد الكفتة اللي déjà كنتو شفتوها بزاف ديال الفيديوهات عندي، هادي ديال الحوت. ها هي ديباناتنا دابا دات معنا عاوتاني مزيان، وبالصحة والراحة فطورنا في البلا. أحسن ريمونتادا في الفطور هي هادي، ضروري كاينة البلبالة. بالصحة والراحة، بصحتنا.